السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بروفيدني للتعلم، دائما في إطار تحليل بروميير شابيتر دو لا بواط ا ميرفي. وصلنا لو باساج اللي تتبع لا سين دو بان مور مباشرة. Alors on commence. Dans la boîte à merveilles, il y avait une foule d'objets hétéroclites. Dans la boîte à merveilles, هنا في صندوق العجائب، لا بواط ا ميرفي، لا بواط اللي تيحتفظ بها سيدي محمد. il y avait une foule d'objets. كاين واحد المجموعة ديال الأشياء hétéroclite يعني مختلفة العناصر، كي pour moi seul واللي بالنسبة لي أنا فقط avait un sens، عندها واحد المعنى. donc pour les autres بالنسبة للآخرين هادوك les objets ils n'ont aucun sens، ما عندهم حتى شي معنى، ولكن بالنسبة لسيدي محمد عندهم واحد المعنى كبير. دي بول دو فيغ. الوغ هاد لي زوبجي هادو عندنا دو بوين. دونك هنا ملي تيكون عندك جوج ديال النقاط يعني راه هذاك الشيء اللي جاي راه تفسير لهاديك لا فراز اللي تقالت. دونك هادوك لي زوبجي شنو هما؟ سو سون دي بول دو فيغ. دي بول دو فيغ هما بحال البي ديال الزاج. دي زانو دو كويفر، حلقات ديال النحاس. ان مينيسكول كادنا سون كلي، واحد القفل صغير ما عندوش ساروت. دي كلو ا تيت دوغي، مسمرات اللي عندهم الرويس، هنا بحال الشكل ديال الفنيتات عندهم الرويس دوغي. دي زونكريي فيد. لي زونكريي هما دوك القيعات اللي تيديروا فيهم المداد، كانوا داك الوقت كيخدموا بالمداد بزاف. دونك هادوك سو سون دي زونكريي فيد خاويين. دي بوطون ديكوري، صديفات مزوقين. دي بوطون سون ديكور، وصديفات عاديين سامبل. il y en avait en matière transparente. هذيك en اللي عندنا هنا، je cherche la flèche، هي en كترجع لي بوطون الصدفات. il y en avait en matière transparente، وكاين منهم اللي الماده باش مصيبه هي ماده شفافه يعني صديفات شفافين. وكاينين اللي en métal وكاينين اللي اون ناكر. اون ميتال يعني المعدن. ناكر هنا كتشبه لهذيك الماده اللي تيتصيبوا بها لي كوكياج، دوك اللي كيكون في البحر تيكون بيض، هذاك هو سكون ابل ناكر. فوالا. الوغ الا لاحظتوا هنايا راه عندنا واحد الفيغور دو ستيل في هاد لي زوبجي هادو، كاينه فيرغول. الوغ هنا تنعدد لي زوبجي. دونك هاد الفيغور دو ستيل سميتها لينيميراسيون. ودائما نحاول نعاون راسي بلي فيرغول، الفراز اللي يكون فيها لي فيرغول بزاف تنشك فيها انها سوا انيميراسيون ولا غراداسيون. هادشي كنا شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. الوغ شاكان دو سي زوبجي me parlait son langage. كل واحد من هاد الاشياء هادو اللي كاينين في لا بواط ا ميرفي تيتحدث معايا باللغه ديالو. الوغ هنا عندنا une autre figure de style اللي هي لا بيرسونيفيكاسيون. ولا بيرسونيفيكاسيون كتركز على انها كتعطي واحد الكاليتي ديال لا بيرسون لواحد الاوبجي ولا واحد الانيمال. الوغ شكون اللي تيهضر؟ هو الانسان. هنا ملي قال لنا دي زوبجي بارلي، donc c'est une personnification. C'était là mes seuls amis. alors هادوك لي زوبجي اللي كانوا تما كانوا سي سeuls amis. donc هنا قارنهم بانهم اصدقاء. هنا راه دخلتها في لا بيرسونيفيكاسيون، غير هو كتب لنا لا ميتافور اكثر، قارنهم بالاصدقاء وما دارش لوتي الاداه ديال المقارنه. donc دخلنا في الميتافور. Bien sûr, j'avais des relations dans le monde de la légende avec des princes. طبعا كان عندي علاقات في العالم ديال الأسطورة مع des princes، مع أمراء très veillants et des géants au cœur tendre. هنا عندنا لي برانس تري فيون. هنا كندخلوا في لو ريجستر فانتاستيك، العالم الخيالي ديال سيدي محمد. دونك ملي تيقول لنا هنا عندي علاقات بدي برانس تري فيون اللي هما شجعان، اي دي جيون او كور طوندر اللي عندهم قلب، جيون عمالقه عندهم قلب très tendre يعني حنين. mais ils habitaient les recoins cachés. فين ساكنين في les recoins cachés de mon imagination، في هذاك الجانب الكاشي المخبي في ليماجيناسيون ديالي، في الخيال ديالي. كونت مي بول دو فيغ، فيما يخص لي بول دو فيغ هذوك اللي بي بحال البيات، مي بوطون اي مي كلو،
هذوك الصدفات وهذوك المسامير ils étaient là كانوا هنا à chaque instant dans leur boîte rectangulaire كل لحظة في هذيك la boîte rectangulaire اللي هي la boîte à merveille prête à me porter secours dans mes heures de chagrin ومستعدين انهم يعاونوني في الساعات ديال الحزن ديالي دونك هاد لي زوبجي اللي مستعدين انهم يعاونوا حتى هنا راه دخلنا في لا بيرسونيفيكاسيون دونك شكون اللي مستعد يعاون هي لا بيرسون الشخص الوغ هنا عطينا لهادوك لي كلو واحد الصفه ديال الانسان دونك دخلنا في لا بيرسونيفيكاسيون ils étaient là à chaque instant dans leur boîte prête à me porter secours هذيك prête à me porter secours دخلتنا في لا بيرسونيفيكاسيون انا جني با ماركي هذه هنا دونك غنكتبوها هنا لو لوندومان du bain هنا الغد ليه ديال الحمام حنا كنا هضرنا في لا فيديو اللي فاتت على الحمام هنا الغد ليه ma mère ne manquait pas de raconter la science à toute la maison الام ديالي ما كتفلتش انها تعاود هذيك لا سيونس دو بامور للدار كامله دار شوافه avec des commentaires détaillés مع تعاليق مفصله aux abondants les traits pittoresques aux abondants les traits pittoresques et les anecdotes واللي كانت مستفيضه فيها بزاف ديال لي تري بيتوريسك السمات الغريبه والنكت لي زانيكدوت هما النكت يعني تتعاود بواحد الطريقه اللي هي فيها بحال كتهرج كتقلد احنا نشوفوا هذا الشيء في لا بارتي كي سوي ال شكون هي ال سي لا مامون دو سيدي محمد يعني لاله زبيده ميمي هنا كدير بالحركات كتهضر بالحركات الميمي لي جيست كتقلد لي جيست تصرفات الحركات دو تيل شريفه ديال واحد الشريفه كوني معروفه دون لو كارتيي في الحي لا ديمارش دو تيل فوازين كتقلد لا ديمارش هنا تصرفات ديال واحد لا فوازين الجاره كيل نيمي با اللي ما تتبغيهاش دونك هنا كيل نيمي با هنا كنا هضرنا على هاد الفيغور دو ستيل لا لي توت كنا قلنا انها تتخفف المعنى وكتكون خدامه لا نيغاسيون بالنفي ال نيمي با ما تتبغيهاش au lieu de dire كتكرهها قالت elle n'aimait pas parler avec éloge كتهضر بواحد المدح de la caissière كتشكر لا كيسيير كتهضر عليها بواحد الشكل مزيان ou se révolter contre والا او se révolter contre les masseuses انها تتور ضد لي ماسوز هذوك الكسالات اللي يكونوا في الحمام ces entremetteuses اللي هما لي ماسوز entremetteuse يعني بحال الشكل ديال السمسارات مير دي كالاميتي هنا سي اون انسولت معياره امهات المصائب كالاميتي مصيبات شي واحد كيقول ليه ولد المصيبه كي اسكروكي لي كليونت اللي كيحتالوا على لي كليونت سون لور ابورتي لا موندر غوت دو بلا ما يجيبوا لهم نقطه ديال الماء دونك هنا عندنا ce que la maman raconte داكشي اللي تتعاود الام كتقلد لي جيست وكتعاود على لي ماسوز كتعاود على لي فوازين ainsi de suite le bain mort était naturellement الحمام البلدي était naturellement le lieu des potins et des commérages alors هنا نسطر على هاد بوتان اي كوميراج اللي هما القيل والقال النميمه الشائعات alors هنا الحمام كان واحد المكان ديال هاد الشيء on y faisait connaissance avec des femmes qui n'habitaient pas le quartier ودرنا علاقات تعرفنا على des femmes النساء اللي ما تسكنوش اصلا في هذاك الحي on y allait autant pour se purifier que pour se tenir au courant de ce qui se faisait de ce qui se disait في بلاصه ما كنمشيو نتنقاو سو بيوريفيي كنمشيو غير باش نعرفوا داكشي اللي كيدار وداكشي اللي واقع الوغ هنا لي بورتان اي لي كوميراج il arrivait qu'une femme chantait un couplet يقدر يوقع ان واحد المراه تغني واحد الكوبلي مقطع et le couplet faisait ainsi son entrée dans le quartier وهذاك المقطع اللي غناتو هي في واحد لو ليو اللي هو انتيم اللي هو الحمام كتخرج هذاك المقطع كيخرج على برا وكاع الناس كيعرفوه دونك هنا لي بوتان اي لي كوميراج عاوتاني 2 ou 3 fois ma mère assista à de vrais crépages de chignons جوج مرات ولا ثلاثه ma mère assista ma mère حضرات لواحد crépage de chignons هو المشادات بالنتيف بالشعر
كيكونوا شجار وتيكون العيالات كيضربوا تيتناتفوا. دو تيل سين دوني ماتيير ا دي غالا دو كوميدي. هادوك لي سين هادو ديال لي كريباج دو شينيون il دوني ماتيير كيعطاو واحد الماده ديال دي غالا دو كوميدي، مهرجانات ديال الكوميديا. هي ملي كتبدا تقلد هذوك العيالات هادي نتفاد جرات دات ليها بحال هكا، دونك تدخل هنا لا كوميدي كيبداو يضحكوا. Pendant une semaine ma mère mimait devant les femmes de la maison. مدة سيمانه كامله ما مير ميمي كتبقى تقلد هادوك devant les femmes de la maison قدام لي فوازين لي فوازين اللي كاينين في دار الشوافه، لي فام العيالات اللي تيكونوا في لا ميزون، لي زامي دو باساج الاصدقاء ديال لي باساج يعني البلايص اللي كتمشى منهم يعني الدروبه الدرب، اي لي فوازين لا ديسبوت اي سي فاز مولتيبل كتعاود حتى لي فوازين الجارات لا ديسبوت هذاك الشجار اللي هو كريباج دو شينيون اي سي فاز مولتيبل وجميع المراحل اللي داز منهم. ها هي كيفاش دارت جرات ليها شرحها، ها هي دارت هذه وغاديه. الوغ هنا il raconte tout كتعاود كلشي. On avait droit à un prologue suivi de la présentation des personnages. وكان عندنا الحق اننا نتصنتوا التمهيد بعدا قبل ما تعرفنا على لي بيرسوناج ديال اللي تتعاود عليهم. Chacun avait sa silhouette particulière. كل بيرسوناج كان عنده واحد لا سيلويت، واحد القامه بارتيكولير محدده. سي ديفورميتي فيزيك وحتى هذوك التشوهات الفيزيائيه يعني ديال لو كور، مثلا واحد كرشو خارجه، هادو هما لي ديفورميتي. لي كاركتيرستيك دو سافوا اي ميم داكشي اللي كيميز الصوت ديالهم، دو سي جيست الحركات ديالهم، دو سون روغار وحتى النظره ديالهم كيفاش كيشوفوا. الوغ لا لاحظتوا هنا في هاد لا فراز عندنا لي فيرغول فاصلات، دونك عندنا التعداد لي نيميراسيون قلنا سي ديفورميتي فيزيك اولا، ثانيا لي كاركتيرستيك دو سافوا، ثالثا لي جيست. دونك هنا تدير لنا لينيميراسيون ديال plusieurs parties de phrases. On voyait naître le drame, on le voyait se développer, atteindre son paroxysme. Alors هنا الا لاحظتوا معايا حتى هنا عندنا لي فيرغول، داكشي علاش كنقول لكم دائما لا فراز اللي فيها لي فيرغول كتكون اما غراداسيون ولا انيميراسيون. انيميراسيون الا ما كانش بيناتهم علاقه ديال المعنى دو سونس، ما كانش بيناتهم معنى، بحال مثلا لا فراز اللي قلنا انها انيميراسيون، هنا لي ديفورميتي فيزيك لي كاركتيرستيك دو سافوا ما عندهاش علاقه بلي ديفورميتي فيزيك بالنسبه للمعنى، هادو تشوهات ديال الجسم، هذا الصوت، هادو الحركات. دونك هنا ما كاينش علاقه ما بين الكلمات، وهذيك العلاقه زعما كتكون كرواسونت ولا ديكرواسونت، كتطلع تزاد ولا كتنقص، لا. الوغ كو لاحظتوا معايا في هاد لا فراز هادي اللي فيها حتى هي دي فيرغول عندنا اون غراداسيون يعني كيكونوا هادوك الكلمات اللي انا درت بيناتهم دي فيرغول بيناتهم واحد لو سونس، وهاد لو سونس غيبان لينا في هاد لا فراز. قال لك اون فوي نيتر لو درام، ها هو لو درام الدراما ديال هادوك الشجارات اللي تيوقعوا، اون فوي نيتر ها هي كتزاد هذيك الدرام، on le voyait se développer كتزاد وها هي كتغدا وتتكبر، atteindre son paroxysme يعني كتوصل للقمه ديالها. الوغ هنا عندنا واحد لو سونس اللي غادي وكيتزاد، كبر طور وصل للقمه. دونك هنا كيبان لك هذيك الكلمات بيناتهم واحد لو سونس، وهذاك لو سونس غادي في واحد لا غراداسيون كرواسونت غادي وكيتزاد، داكشي علاش قلنا هنا عندنا اون غراداسيون. اي فينير دون لي زامبراساد او دون لي لارم، وهذوك الشجارات لي ديسبوت كيساليو يا اما دون لي زامبراساد يعني العيالات تيتصالحوا تيبوسوا بعضياتهم لي زامبراساد، او دون لي لارم ولا البكا. Ma mère remportait auprès des voisines un gros succès. بالنسبة لي فوازين الجارات الأم ديالي ما مير remportait un gros succès كتجيب واحد النجاح كبير يعني كتربح دو فات انها كتبقى تعاود هذا الشيء، زعما راه بهراتهم ودارت واحد النجاح كبير. جو نيمي با بوكو سي سور ديكزيبيسيون، جو نيمي با انا ما كنبغيش بزاف هاد النوع ديال. Alors, l'excès de gaieté, هذيك المبالغة في الضحك.
داكشي اللي كانوا كيديروا كوميك قبيله مبالغه في الضحك. دو ما مير ايتي بور موا كان بالنسبه لي انا lié à de fâcheuses conséquences، عنده واحد النتائج سيئه. بحال شكل حنا كنقولوا كيضحك بزاف بارك متكثر الضحك يرجع لك. الوغ لا كولتور ماروكان لو ماتان débordante d'enthousiasme، في الصباح débordante d'enthousiasme مليئة بالحماس. Elle ne manquait jamais le soir، elle يعني la maman، elle ne manquait jamais le soir de trouver quelque motif de querelle ou de pleurs. في الليل ما كتفلتش شي سبب باش انها تبدا واحد الشجار ولا تبكي ولا البكا. دونك بحال تيتقلب هذاك الضحك ديال الصباح كامل في الليل تتقلب بكا. دونك هنا لو ماتان اي لو سوار عندنا جوج كلمات متناقضين في لا ميم فراز. دونك عندي لا فيغور دو ستيل ديال انتيتيز. مون بير رونتري توجور تار، هنا اللي تنعرفوا على السي عبد السلام معلم عبد السلام انه دائما كيجي لو سوار نهار كامل خدام. دونك مون بير رونتري توجور تار دائما تيجي معطل. il ne trouvait rarement de bonne humeur، نادرا ما كيلقانا في واحد l'humeur واحد المزاج جيد. et subissait presque toujours le récit d'un événement que ma mère se plaisait à peindre. et subissait كيتحمل تقريبا presque toujours دائما le récit واحد القصة ديال واحد l'événement ديال الحدث اللي مي se plaisait à peindre avec les couleurs les plus sombres، كتتمتع بأنها تصبغوا ليه بلي كولور avec des couleurs les plus sombres الأكثر قتامة. كتعاود ليه واحد الحدث كتعاودوا ليه بواحد الطريقة اللي هي فيها الدراما كتكثر. الوغ هنا عندنا اون فيغور دو ستيل. هذاك ليفينمون قال لك اشنو تدير ليه كتصبغو افيك لي كولور. دونك شبهنا هذا الايفينمون بشي حاجه اللي يمكن لي انني نصبغها. داكشي علاش خدمنا هنا لا ميتافور. لا ميتافور لي بلو سومبر هنا دخلنا في لا كومباريزون لحقاش عندنا السوبرلاتيف لي بلو. دائما فاش كتكون عندك لي بلو جونتي لي بلو سومبر لي بلو غران، دونك هنا في السوبرلاتيف راه هي نوع من انواع لا كومباريزون مقارنه. quelquefois un incident de mince importance بعض المرات واحد الانسيدون حدث de mince importance ما عندوش اهميه prenez des proportions de catastrophe تياخد ابعاد كارثيه. الوغ هنا دي بروبورسيون دو كاتاستروف دخلتنا في ليكزاجيراسيون المبالغه اللي هي فيغور دو ستيل دو ليبربول. الوغ هنا نحاولوا نعقلوا على لو كاركتير ديال لا زبيده اللي كتبالغ في ردود الافعال ديالها كتكبر المواضيع، وهذا الشيء غينعكس على سون ماري المعلم عبد السلام سورتو فاش غنهضروا على لا ديسبوت اونتر لاله زبيده اي رحمه كونسيرنون لا ليسيف. هاد لا ديسبوت ديال نهار الصابون اللي غنخدموها من بعد في واحد ليكستري غيبان لينا هذيك لا رياكسيون ديال المعلم عبد السلام اللي هي كانت لانديفيرونس لا مبالاه فاس ا سو كو راكونت لاله زبيده ازاء داكشي اللي كتعاودو لاله زبيده، حيت هو ولف عليها انها ليكزاجير كتبالغ. دونك وصلنا لنهايه لا فيديو، شكرا على المتابعه والى اللقاء.